السلام عليكم الشباب، نتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير ان شاء الله. ودائما مازالين مع سلسلة تصحيح الامتحان الوطني الموحد للبكالوريا المهنية 2023، شعبات صيانة المركبات المتحركة، خيار السيارات. دوزنا بزاف ديال les modules، بزاف ديال الحصص. هذه الحصة التاسعة ان شاء الله، 8 ديال الحصص دوزنا، هذه الحصة التاسعة واللي غنطرقوا فيها ال module رقم 3، entretien et remise en conformité d'un système d'alimentation en carburant، اللي حتى هو كيشكل واحد النسبة مهمة من الامتحان الوطني الموحد، ولا هو santé et sécurité، confort et sécurité، ولا ال module ديال transmission. فهم يعني ثلاثة ديال الموديلات يكونوا مهمين بزاف، ولا هما اربعة ديال الموديلات يكونوا مهمين بزاف، هذا واحد منهم. très bien، اش يقول لي في المقدمة ديال l'exercice ديال هذا ال module ديال numéro 3؟ Un client s'est présenté à l'atelier dont vous êtes responsable en demandant des explications sur le système d'injection de sa voiture. هنا جا عندك client l'atelier اللي انت فيها responsable، انت مسؤول، فاهمين؟ وطلب منك واحد تشرح ليه شنو هو ال système d'injection، فاهمين؟ très bien. هاد الشيء اللي قدامكم كتبان هي هذه كت représenter système d'injection ديال هاد الطوموبيل اللي غتهضر عليها نتايا. هنا في هاد l'énoncé راه ما هضروناش على défaut، ولكن هضرونا على l'explication des systèmes d'injection en général. مفهوم الشباب؟ très bien، نمشيو لل question numéro 31. وديما غتبقى قدامكم الصورة واخا مصغره، المهم راه تبقى قدامكم باش تعرفوا les repères ديالكم. question numéro 31، اش تقول لي؟ Complétez le tableau suivant en indiquant le numéro ou le nom de chaque composant figurant sur le schéma. هنا عطينا واحد الجهة فيها السميات، حنا نعطيو الارقام، وهنا عطينا الارقام، حنا نعطيو السميات، فاهمين؟ ودائما كنرجعوا لل schéma اللي قدامنا. très bien الشباب، d'après هذا ال schéma اللي قدامنا، l'injecteur هو رقم 6، numéro 6، calculateur numéro 12 باين، filtre à charbon actif او لا filtre à charbon actif اللي هو ال canister رقم 4. هذا déjà الشباب حنا عارفين الدور ديالو، شرحناه في الدرس ديالنا وقلنا بانه هو اللي كيمتص دوك les vapeurs ديال l'essence، البخار ديال l'essence، ما تيخليش يخرج l'atmosphère. رقم او لا capteur de cliquetis هو رقم 8، capteur pédale d'accélérateur هو رقم 5. وديما الشباب تبعوا، راه تنشير لهم بالاسهم ان شاء الله على ال schéma. رقم 10 هو sonde à oxygène en aval. très bien، نمشيو للجهة الاخرى اللي فيها الارقام، حنا غنعطيو السميات. رقم 1 pompe à essence او لا كتسمى pompe à carburant. رقم 3 capteur de température moteur. très bien، او ال capteur de température moteur هو اللي كيحسب الحرارة ديال المحرك او ال liquide de refroidissement. رقم 2 او رقم 2 débitmètre. ال débitmètre هو اللي كيعبر الكمية ديال الهواء اللي داخله للموتور. 7 sonde à oxygène en amont، sonde à oxygène en amont، فاهمين؟ كاين en amont وكاين en aval. En amont هي قبل و en aval هي بعد. très bien، شكون هو ال référence ديالنا هنا؟ هو ال catalyseur، l'élément numéro 9، catalyseur. Très bien. رقم 11 capteur régime moteur. Capteur régime moteur هو رقم 11. فاهمين الشباب؟ هنا كنا سالينا السميات ديال ال schéma، نمشيو نشوفوا l'autre question ou la question suivante. Très bien الشباب، هنا تيقولنا في question numéro 32، d'après la figure 8 اللي هي ال schéma ديالنا اللي كنا شفنا واللي هي دابا اللي قدامكم، complétez la synoptique des entrées sorties du système de gestion moteur. هنا الشباب راه كنا déjà عرفنا بان كاين عندنا واحد ال principe سميتو principe ETS، entrée، traitement، sortie. Les entrées هما اللي كيكونوا في هذا الاتجاه، تيدخلوا لعند ال calculateur، وال sorties هما اللي كيخرجوا في اتجاه les actuateurs، وال calculateur هو اللي كيدير لنا T هي traitement، فاهمين؟ T كيدير هذا ال calculateur تيدير traitement des informations، E هما les entrées، المعلومات اللي كيدخلوا عند ال capteur، وال S هي ال sortie ديال les commandes اللي كيخرجوا vers les actuateurs. بالنسبة les capteurs اللي عندنا هنا راه شفنا بزاف. Très bien شباب، بالنسبة لجهة les capteurs، capteur régime moteur، sonde lambda، capteur pédale d'accélérateur، capteur température moteur، capteur de cliquetis، débitmètre، كاينين بزاف des capteurs de pression، كاينين بزاف ديال les capteurs اللي نقدر ندير هنايا، فهم الشباب؟ وبالنسبة لهاد ال flèche اللي فيه entrée او sortie، داخل وخارج en même temps، هو prise de diagnostic، يعني كنقدر ندخل منه les informations وكنقدر نخرج منه les informations. نمشيو l'autre côté اللي فيه les actuateurs او لا فيه les sorties. Très bien. بالنسبة للشباب اللي جات les actuateurs، عندنا injecteur، عندنا pompe à essence، عندنا bobine d'allumage، وعندنا relais ديال البومب، وعندنا مثلا l'électrovanne de purge ديال ال canister. نقدروا بزاف، نقدروا نلقاو électrovanne ديال ال EGR، نقدروا نلقاو بزاف ديال les actuateurs اللي نقدروا نديرو هنايا. يعني ماشي كاين شي حاجة قليله، راهم كاينين كثار. وبما انهم عطينا لنا في ال schéma، راه كيكونوا سهلوا علينا الخدمه. Très bien, شباب، نمشيو question suivante. Cochez la ou les bonnes réponses pour les questions 33 حتى ل 38. فاهمين؟ هنا تيقول cochez la ou les bonnes، يعني كاين نقدر نلقى اختيار او لا بزاف د الاختيارات صحيحه. مثلا في question 33، de quoi dépend la quantité de carburant injecté؟ باش كتعلق la quantité de carburant injecté؟ اول حاجة كتعلق بال masse d'air aspiré، كتعلق ب la pression de l'air aspiré، وكتعلق باش ب l'ouverture ديال papillon des gaz. كيفاش؟ قداش ما دخل بزاف ديال الريح، قداش ما خصنا بزاف ديال l'essence باش يكون عندنا ال dosage مقاد. قداش ما كانت ال pression ديال الريح اللي داخله طالعه، قداش ما كنعرف بان quantité ديال l'air داخله بزاف، قداش ما خصنا l'essence. وقداش ما كانت محلولة ال papillon des gaz، قداش ما راه كيكون عندي معلومة بان دخل بزاف ديال l'air، يعني خصني بزاف ديال l'essence. نمشيو ل question numéro 34. Comment le calculateur modifie-t-il la quantité de carburant؟ كيفاش ال calculateur كي modifier la quantité ديال ال carburant؟ Tout simplement en régulant la durée d'injection. تنعطيو شحال عطينا د الوقت l'injecteur، لان ال quantité اللي كتخرج dépend ديالاش؟ Le temps d'ouverture ديال l'injecteur. شحال ما عطينا الوقت بزاف ال commande في l'injecteur، شحال ما يعطينا بزاف ديال l'essence. Question numéro 35. Quel est le type de mélange lorsque lambda est supérieur à 1؟ ملي كتكون لامدا كبر من واحد، شنو هو النوع ديال ال mélange اللي عندي؟ وحنا كنعرفوا بان ال mélange يا اما تيكون pauvre، يا اما riche، يا اما stœchiométrique. و stœchiométrique قلنا c'est rare او لا c'est impossible باش تكون. يعني الا كانت لامدا كتساوي واحد، كنقولوا بان عندي dosage stœchiométrique، ولكن هذه اكثر من واحد، alors ال dosage عندي كيف داير؟ غيكون dosage pauvre، يعني عندي بزاف ديال الريح اللي داخل الموتور. فاهمين الشباب؟ الا كانت لامدا اكبر من واحد، mélange pauvre. كانت لامدا صغر من واحد، غيكون عندي mélange riche. كانت لامدا كتساوي واحد، غيكون عندي mélange parfait او لا stœchiométrique. بالنسبة شباب question 36، pourquoi les constructeurs automobiles veulent-ils limiter les émissions d'oxyde d'azote؟ علاش les constructeurs تيحبسوا او باغيين ينقصوا les oxydes d'azote، يعني تينقصوا الملوثات؟ باش علاش؟ Pour sauvegarder l'environnement، باش نحافظوا على البيئه. ماشي هادشي كامل la consommation ولا rallongement durée de vie ولا هادي، داكشي ما عندناش فيه مشكل. عندنا مشكل حنا مع l'environnement، pour sauver او لا sauvegarder l'environnement. هاد les questions الشباب اللي كنهضروا عليهم دابا كلهم تيتعلقوا ب l'antipollution، و l'antipollution خدات واحد الحيز كبير من الدرس ديالنا. Question numéro 37، اش كتقول؟ Quel est le rôle du catalyseur؟ شنو الدور ديال ال catalyseur؟ ال catalyseur convertit les HC NOx SCO. تيردهم لاش؟ تيردهم الغازات الغير سامه. كيحولهم من غازات سامة اللي هما هادو، تيحولهم لغازات غير سامه. هذا هو الدور ديال ال catalyseur. Question numéro 38، quel est le rôle de la sonde lambda؟ شنو هو الدور ديال la sonde lambda؟ Très bien، حنا déjà عطيناها حتى هي حيز كبير من الدرس ديالنا. La sonde lambda analyse la teneur en oxygène des gaz d'échappement، يعني كتحسب هذاك الاكسجين اللي خارج مع les gaz d'échappement، شحال ديال les gaz خارج او شحال ديال الاكسجين خارج مع les gaz ديال l'échappement. هذا هو الدور ديال la sonde lambda. الشباب، هاد la question هادي، question 39، غتكون في هذا الفيديو اخر question باش ما يجيوش الفيديو طوال. D'après la figure 9، déterminer le type d'injection de ce moteur. هنا عندي unité de commande ديال l'injection، l'unité de commande ديما تيخصها la masse باش تخدم. وهنا عندي les injecteurs، l'injecteur هذا وهذا وهذا وهذا. هاد l'injecteur عنده la broche A و B و C، وهذا عنده C و D، وهذا عنده E F et ainsi de suite. كل واحد عنده deux broches، عنده وحده كتجي منها ال plus اللي هي هادي، وحده كيجي منها la masse اللي هي هادي كتجي commandée. هنا الشباب كنشوف بان كل واحد عنده جوج خيوط ديالو، يعني كل واحد عنده plus. جات مشتركه و la masse كل واحد la masse ديالو. من هنا كنكتشفوا بان عندي injection séquentielle او لا injection multipoint séquentielle. Injection multipoint séquentielle يعني injection فيها بزاف ديال les injecteurs وكل واحد كيتكوموندا بوحديته. لو كان كانوا خارجين جوج خيوط اللي كيكومونديو هنا غنقولوا injection groupée. لو كان كان خارج لهم خيط واحد غنقولوا injection simultanée، يعني كتكوموندا في دقه واحده. فاهمين؟ هنا injection séquentielle phasée، injection séquentielle phasée او l'injection séquentielle. يلا الشباب، نوصلوا للحد ديالنا والسلام عليكم، وما تنساوناش كما ديما بالتشجيعات ديالكم والاعجابات ديالكم، والله يعاونكم.